ازيكم عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفوا فيديوهاتي ما تنسوش الشير واللايك وكومنت حلو تحت الفيديو. كمان ما تنسوش تقولوا لي انتم متابعيني منين. انا من دمياط. عملت النهارده اكله اقتصاديه جدا بربع كيلو من اللحمه. عملت كميه كبيره من الكفته وصينيه بطاطس بالكفته، طعمها روعه. هتسيبوا الكفته وهتاكلوا البطاطس، صدقوني. ده شبت وبقدونس وكزبره متقطعين ناعم، كمان بصله متوسطه مبشوره ناعم، معلقتين من البقسماط، ربع كيلو من اللحمه الحمراء، عليه حته صغيره من الدهون المبشوره اللي بتيجي مع اللحمه. ما برميهاش يا جماعه، كمان ما بطبخهاش لانها بتبقى تقيله، فبفضل ان انا ابشرها واعينها للكفته او للحواوشي. جبت بوله فاضيه، نزلت عليها بكل الخضار واللحمه اللي معايا وعجنتهم. نسيت احط البهارات بس هلحق نفسي يعني. نزلت بيهم كده وعجنتهم، ما عجنتهمش كل يعني عجن كامل، ولكن عجنتهم شويه ولحقت نفسي وحطيت البهارات. ما حطيتش بهارات كتير، وهي بهارات بسيطه وقليله، وطبعا مش دايما بلزمك بنفس البهارات اللي بحطها. ملح، باربيكيا، شطه، توم باودر وبصل باودر وفلفل اسمر. ممكن تستغنوا عن الدوم البودر والبصل البودر عادي، مفيش اي مشكله، ولكن بيدوا مذاق حلو قوي في الكفته. قلبتها وبدات اشكلها. اول ما قلبتها كده وعجنتها وبدات تكون معايا خيوط، احتجت لحبه من الزيت عشان تنعم معايا اكتر، لان فيها بقسماط. بلد ما هنحط بقسماط يبقى لازم هنحتاج شويه من الزيت. الزيت بيخليها تلف معايا والنسيج بيدخل كده في بعضه وبيبقى جميله. قطعت خضار، طماطم وفلفل اخضر وبصل وكمان بطاطس. جبت صينيه حطيت فيها رشه من الزيت او الزبده زي ما انتوا عايزين. دهنت الصينيه كلها بالزيت زي ما انتوا شايفين كده، وبدات اجيب من الخضار اللي اتقطع معايا ناعم وحطيته في ارضيه الصينيه، وطبعا بيدي طعم جميل قوي يا بنات. جبت الكفته زي ما انتوا شايفين كده، بقيت احط عليها طماطم، بطاطس، بصل، فلفله، واوقفهم زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. طبعا تقدري ترصي الخضار عادي في الارضيه وتحطي الكفته فوق من غير فرهضه ومن غير تعب ومن غير ما توقفي، ولكن بيدي شكل حلو. انا بحب الشكل ده قوي. اتعمل بسرعه. صبعي الكفته، رتبي خطواتك وانت واقفه في المطبخ، هتلاقي كل حاجه خلصت بسرعه. شايفين؟ وكنت خلصت كل اللفه والرصه كده، كل حاجه وقفت فسندت التانية، فعملنا الدايره اللي انتوا شايفينها دي. جيت ببقيه الخضار اللي معايا، اكيد مش هنرميه. لما اخذ صوتي تعبان شويه. بدات افضي البصل كده. تمام. حطيت كل البصل. بسم الله ما شاء الله. كميه اللحمه معايا والله ده ربع كيلو من اللحمه، عليه حته صغيره من الدهون المبشوره، عملوا معايا كل الكميه دي يا بنات. بدأت طبعا وانت ماسكة أكلك دايما ابقي صلي على الرسول عشان ربنا يبارك لك فيه ويجعل البركة فيه ويجعله كتير كده إن شاء الله في إيدك. ما شاء الله الصينية بقت كبيرة. الصينية تأكل عيلة ما شاء الله. ما بالك بقى لو عملت نص كيلو من اللحمة، والله طعمها أجمل من صينية البطاطس باللحمة. البطاطس بجد طعمها خطير. اللي اتبقى معايا بدأت أعمله كور صغيرة ورصيته على الوش زي ما انتوا شايفين. برضو الخضار اللي اتبقى معايا حطيته في النص ورصيته برضو على تحت كده، وحطيت فوقه الكفتة. حطيت الكفتة فوقه عشان تنزل سوايلها وسمنيتها على البطاطس، فتخلي طعم البطاطس أحلى. هحطها على جنب وابدأ أجهز الصلصة بتاعتها. الصلصة بتاعتها البسيطة الخفيفة، اللي هي هحط معلقتين من الصلصة. ودي الصلصة اللي أنا كنت عاملاها معاكم قبل كده، هتلاقوا الحلقة موجودة على القناة. هاخد منها كده معلقتين حلوين، لان مش هحط صلصة تانية ولا هحط طماطم تاني. هحط عليها كوباية كبيرة من المية، وحطيت عليها نص كوباية كمان من المية. يعني محطتش كوباية واحدة بس، حطيت كوباية ونص. قلبتها وهحط عليها بهارات وحسبي في البهارات، لان الكفتة متبهرة. يعني ما تكتريش في الملح، ما تكتريش في البهار يا جماعة، لان الكفتة متبهرة.
معلقة صغيرة من الثوم المفروم كمان حطيت شوية من الباربيكيا، شوية من الكمون، وشوية من الفلفل الأسمر، ومعلقة صغيرة من الملح. قلبتهم ونزلت بيهم كده على الصينية زي ما انتوا شايفين. شربت الصينية كلها من الصلصة، ويعني وهزيتها هزة بسيطة كده عشان الصلصة توصل ليها كلها. غطيت عليها ورفعتها على النار زي ما انتوا شايفين. قلبت واستوت، بقى طعمها ريحتها ما كانتش قلب الشقة، ريحتها كانت قلب الشارع. طبعا اول ما استوت معايا كده قمت شايلاها من على النار وحطها تحت الشواية. شايفين البطاطس استوت ازاي؟ كان شكلها طبعا ما سبتهاش قوي تحت الشوايه عشان الكفته ما تنشفش مني. حطيتها شويه صغيرين تحت الشوايه عشان تاخد لون حلو، وفي نفس الوقت تبقى ما تنشفش مني، الكفته نفسها ما تنشفش مني. اقتصاديه وجميله قوي يا بنات. عملت جنبها شويه رز بالشعريه مفلفلين كده، كان طعمها بجد تحفه وقلب الشارع، وبجد كانت جميله. عايزاكم تجربوها، ولو عجبتكم اكتبوا لي في الكومنتات ما تنسوش. أكلة خفيفة حلوة قوي الجو الحر اللي احنا فيه، مش هتقفي كتير في المطبخ بالذات لو انت موظفة. سلام.